السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله في الفيديو ده هنوضح الفرق ما بين البويا الدوكو اللي هي النيترو سيلوز والبويا الفرن اللي هي البيس كوت الإكريليك، وهل ينفع نخلط الاتنين على بعض؟ طب هل ينفع نرش العربية أول وش بويا نيترو سيلوز أو دوكو وبعد كده طبقة بيس كوت وبعد كده طبقة الكلير كوت اللي هي الورنيش؟ نوضح ان شاء الله الفرق ما بينهم كده، بعد كده ندخل في عملية خلطهم او المزج ما بينهم وعملية التطبيق هل ينفع او ما ينفعش. البويا الدوكو دي عبارة عن البويا البدائية للبسكوت. زمان ما كانش في حاجة اسمها بسكوت اللي هو الاكريليك، كانوا بيرشوا العربيات بويا دوكو. كان في معجون دوكو مش بياخد مصلب، كلها عبارة عن 1 كي. 1 كي يعني مش بتاخد مصلب، 2 كي يعني بتاخد مصلب، وال1 كي وال2 كي معمول له فيديو لوحده عندكم على القناة. فكان المعجون الدوكو ده مش بياخد مصلب، بعد ما بيتصنفر بيترش فوق منه فيلر 1 كي اللي هو بيتقال عليه الفيلر السريع. فيلر مش بياخد مصلب، بينشف تقريبا في 10 دقايق او ربع ساعه. بعد ما بيصنفروه بيرشوا مثلا اللون الفضي بويا اللي هي النيترو سيلوز. بعد ما بيرشوا اللون الفضي ده بيرشوا فوق منه طبقه الورنيش، طبقه ورنيش مش بتاخد مصلب. كل الحاجات دي 1 كي، حاجات مش قويه بالنسبه للبسكوت. طيب جم بعد كده عدلوا الموضوع، عملوا حاجه بقى اللي هي البويا الفرن اللي هي البيسكوت. دي عباره عن معجون زي الدوكو ولكن معجون شديد، معجون حديد قوي، بيتحط عليه نسبه هاردنر او مصلب، بياخد مصلب. بعد ما المعجون بيتصنفر بياخد فوق منه طبقه الفيلر زي الفيلر اللي هنا، ولكن فيلر 2 كي، فيلر اكريليك بياخد مصلب. تمام. بعد الفيلر ما بيتصنفر بتاخد طبقه بسكوت فضي زي اللي هنا، ولكن فضي بقى بويا بقى غاليه بقى، جايبين بقى فضي بقى محترم بقى، والومنيات وثري كوت وبيرل ورقبه حمامه والافلام اللي انتوا عارفينها دي. يعني البويا الفرن، حتى البويا الفرن دي ليها انظمه عالميه، سيكنز وكابسي وميدو وجلازوريت وديبون وديكسون ومش عارف ايه، والقصه اللي انتوا عارفينها دي. انما البويا الدوكو مش واخده الاهتمام اللي واخداه، لان هي اصلا شغلها بدائي. اما البويات دي شغلها عالي جدا وهي اسعارها عاليه جدا. فبعد طبقه اللون الفضي اللي احنا قلنا عليه ده 1 كي، مش بياخد مصلب زيه زي اللي هو هنا اهو، ولكن اللون نفسه يختلف والتركيب الكيميائي نفسه يختلف على هنا. يعني الفيلر اللي هنا ده مركب كيميائي غير المركب الكيميائي بتاع الفيلر اللي هنا، والمعجون اللي هنا البوليستر اللي هنا غير المعجون اللي هنا، كل حاجه وليها مركب كيميائي. بعد كده بيرش الورنيش الاكريليك اللي هو الورنيش الفرن. ده ورنيش بياخد مصلب قوي جدا، قابل ان هو يتصنفر ويتلمع، ويعني حاجه قويه جدا. اما الورنيش الثاني قطنه بتنر تشيله، الورنيش ده لو قطنه بتنر وهو اخر السخن بتاعه صعب انك تشيله الا اذا سبت القطنه متنر عليه فتره. انما هنا الموضوع مش سهل. حتى التنر بتاع الدوكو اللي هنا في ليه تنر خاص بيه، التنر الجراكن اللي هو النيتروسيلوز ده تنر بتاع البويات الدوكو اصلا، وفي البويات دي ليها تنر خاص بيها اللي هو التنر الفرن. طيب مش عايزين نطول في موضوع التعريفات. هل بقى ينفع نخلطهم على بعض وهل ينفع نرشهم طبقات على بعض؟ بالنسبه لعمليه الخلط وعمليه التطبيق عايزين نوضح حاجه، ان مفيش حاجه مش هتنفع. اي حاجه هتنفع، ينفع تخلطهم على بعض وينفع تطبق لون وطبقه لون، ممكن تقطع وممكن ما تقطعش. تمام. طيب نيجي بقى السيستم نتكلم صح. ما ينفعش انك تخلط، ما ينفعش في جميع الاحوال. حتى لو شغل الشعبي مفيش حد بيعمل الحركه دي، انه بيخلط بويا دوكو عليها بويا فرن. الموضوع مش مستدعي. ليه؟ انت كده هتضيع الالومنيات والصدف وده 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 وده، ممكن تقطع ممكن ما تقطعش ماشي، لكن الموضوع مش مستدعي. طيب ينفع بقى نرش العربيه بعد ما صنفرنا الفيلر اول طبقه نغطي كده بويا دوكو وبعد كده بويا فرن؟ بردك ما ينفعش، حتى لو هي مسكت معاك. يعني نسبة كبيرة جدا هتفصل. يعني ايه هتفصل؟ يعني هتيجي بعد وقت هتلاقي قشرت، هتلاقي العربية عليها لون والورنيش مقشر بنسبة لون من على العربية، بسبب ان المركب الكيميائي بتاع النيتروسيلوز ده غير المركب الكيميائي بتاع البويا اللي هي البسكوت اللي هو اللون. يعني المقصود بالكلام هنا ان احنا هنجيب شوية فضي، هنرش اول وش نغطي عشان رخيص، بعد كده نجيب بقى البويا الفضي بقى الغالي اللي هو الوانه حلوه نرش تاني وش، هيفصل. غلط الكلام ده
غلط ومش صح، وهترجع تقشر معاك بعد كده وهتفصل. بعد ما يرش بقى البويه الفرن دي هوش ورنيش اكريليك، هتمسك وكل حاجه ماشي، مش تمسك، لكن هتيجي بعد وقت هتلاقي قشرت وفصلت. ليه؟ دي كيمياء لوحدها اللي هي النيتروسيلوز الدوكو، والبويه الفرن اللي هي البسكوت دي كيمياء لوحدها. ممكن حد يقول ايه، طب انا هدي اول وش وصنفر واطوق مكان الصنفره كويس وبعد كده ارش البسكوت ويحصل تماسك او ادهيشن كويس كده، انت قربت العمليه شويه ماشي. لكن برضك يعني انت واخد بالك، ما انت لو عايز تغطي العربيه شويه بقى فرن من الثانيه برضك بتلاقي فرق السعر مش غالي، وبرضك احتمال كبير جدا تقشر. يعني ما تعملش الحركه دي، ما احنا مش بنقول حد يعمل الحركه دي، ما تعملش الحركه دي غير لما ترجع للدعم الفني او المصنع نفسه اللي صنع الماده دي، قول له هو انا ينفع اعمل الحركه دي، اغطي العربيه الاول بوبيه دوك، ان في ناس بيكون معاها مساحات عربيات كبيره ضخمه، فالموضوع ده ممكن يفرق معاه في الفلوس. ترجع للدعم الفني بتاعك اللي هو صاحب الكيمياء نفسها اللي عامل البويه، قول له هو انا ينفع اغطي العربيات دي بويه دوك واقرب المسافات، وبعد كده اخر وش بويه بسكوت فرن، وبعد كده ارش الورنيش الفرن. يعني الموضوع في الغالب على فكره مش هينفع، ولو نفع برضك عمره هيكون لان البسكوت نفسه ده اساس او وسط ضعيف، ممكن البويه تقشر من عينيه، ممكن تقشر من عليه. ممكن حد يقول ايه، طب هو احنا ننفع نرش بويه دوكو بسكوت دوكو وفوق منه ورنيش اكريليك؟ برضك يعني العمليه هنا ايه، هتلاقي دايما في كلام دي ممكن، لكن ترجع فيها برضو، ترجع فيها للدعم الفني او صاحب الكيمياء نفسها اللي عامل لك. ممكن هو يكون في حاجات في الكيمياء يقول لك تنفع، ولكن دايما اللي بننصح بيها رجاله السيستم. يعني بمعنى ايه السيستم؟ يعني تجيب حاجه وسط وتمشي بيها زي ما قال الكتاب صح، ولا انك تجيب حاجات غاليه ومن كل حته شويه. لا، اشتغل بالمتوسط سيستم واحد، ولا انك تجيب من كل بلد حته وهي بلاد غاليه. لا، الكلام ده مش صح، تمشي سيستم واحد احسن. حتى لما تيجي تتكلم مع المسؤول للماده دي تلاقي مسؤول واحد تتكلم معاه، مش مسؤول من هنا ومسؤول من هنا ومسؤول من هنا. يا ريت يا ريت اي اضافه عندك سيبها في التعليقات، يا رب يكون جاوبنا على الاسئله، عشان خاطر جالنا شويه اسئله على البويه الدوكو وهل تنفع وهل ما تنفعش والقصص دي. الحاجات دي يا رجاله في ناس بتطبقها وعايشه بيها واكل عيشها على كده، بيرش بويه دوكو على بويه فرن على فيلر 1 كي على مش عارف ايه، والعمليه بتمشي وبتمسك، مفيش حاجه مش هتمسك. لكن الفكره كلها في عمر الحاجه ايه. ممكن الناس تقول ما هي بتقعد وبتعيش معايا، بتقعد وبتعيش معاك ماشي وكل حاجه، لكن لا قدر الله حصل اي مشكله في الدهان او حاجه، انت مش هتكون عارف السبب ايه، في البويه ولا في الورنيش ولا في الدوكو ولا في الفرن. لكن لما تكون انت ماشي سيستم صح هتعرف وقت ما يحصل مشكله تميز سبب المشكله فين بالظبط. ليه؟ هتستبعد كل الاحتمالات اللي هي بعيده عن السيستم او الشغل المظبوط. يعني احنا برجاله مش بنصعب الموضوع على الناس او حاجه، لا، اللي عايز يشتغل بدماغه هو شغال، ولكن يعني هتلاقي العمليه بسيطه وكل واحد اضرب حاله، يعني كل واحد اضرب حاله باكل عيشه ومفيش اي مشاكل. بنحاول بس نوصل لكم المعلومه بشكل علمي زي ما بناخدها من الدعم الفني، بننقلها لكم للي حابب يعرف المعلومه بشكل سليم. يا رب نكون جبنا على الاسئله الخاصه بالبويات الدوكو، وهل هي ينفع تخلط على بعض، وهل ايه اللي ينفع يتطبق على ايه، والقصه دي. ولو عندك اي سؤال حوالين الموضوع ده سيبه في التعليقات، ان شاء الله نعمل له فيديو مش مجرد تعليق على التعليقات. ولو عندك اي اضافه لوجه الله سيبها في التعليقات، يعني والله ده كذا كذا وانت عندك المعلومه سيبها. الفيديو عجبك اعجاب حلو على الفيديو عشان خاطر ينتشر للي ما عندوش المعلومه. تعليق حلو منك كده يعني، ما افتكرش يعني هيتكلف يا رجاله او حاجه. ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.